اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. هروح ليا، هروح سموني، هروح. هات لي رقم الهاتف الله يفتح عليك. 07 07 73 73 87 87 26 26 33 33. وش فيها peinture؟ ما راهي شوف peinture ديال بيبان ديال خطوط عادي ماشي ندير. وش فيها peinture؟ قلت لي بيبان، شنو بيبان؟ هذا الباب فيه سبيقه، هذا الباب فيه سبيقه، الجناح فيه سبيقه. ايه فيها soubassement، هذه اللي كانت عندنا يا خيرك يا رب، هذه فيها soubassement. هروح هفتح لي الموتور يا ابوي. هذه هي صح، هذه كانت عندنا هذه. مش كما كانت عندك. ايه ريقلتها الله يبارك. ايه فيها ال côté اللي من هي، فيها côté peinture من هي، وفيها نقرات تاع الشوا من هي ما مزارين، وحنا نقولوا soubassement باه ما تعياوش. هاي عيطوا عليها راه يخموا يديروا راه قال الصالون راه معاود. لا عاودت لها الصالون. والله هي دخلت ان شاء الله، ان شاء الله الصحة والعافية. هاي خيرات اللهم صل على. افتح لي capot الله يفتح عليك. l'assistée الزقايق كاع كلش. هاي الزقايق ما مش كاع غادا. قال نص نص. بصح كان يمشي l'assistée وقيلا في هذه. كان يمشي. ايه افتح ال capot. سومك شبعطاوك فيها ما سوموك. شحال راك داير سومه طول من الاخر. باه يجي يهزها السيد ويروح. اخر تاع الخيوه الزينة طيبة. هاي كريسه زينة قال لكم ما شاء الله تاع زوالي. واحد لقى 250 تاع زوالي. قال لكم 52 وفيها المساعدة. عيطوا عليها في الوراك تسك. دار الشيوخ. قال لكم راني في دار الشيوخ، وتحياتنا لكمال الباب في دار الشيوخ، ربي يحفظهم ان شاء الله. قال لك الصوالح تاع installation كاع كاينه، تاع l'assistée تاع البراد، les radiateurs تاع البراد كلش كاين، خاصو bricole برك. الغاز راه راكب جديد، راه كي ركبتو له الغاز. قال لك كلش مريقل، كلش مريقل، كلش مريقل. هايا قال لك من ناحية الموتور وال boîte وال suspension نعطيك garantie عليها. السبيقه فيها واحد النقرات تاع رشاوها منا، وفيها côté من هي مبدل، راها في دار الشيوخ عيطوا عليها ربي. بيعوا تبدل ولا تبيع برك؟ تبيعوا تبدلها. قال لكم فيها سوار برك، ربي يحفظكم ان شاء الله. عيطوا عليها راها في دار الشيوخ، وربي يحفظكم ان شاء الله. هي ناس طيبة، هاي امورها كاع زينة، صاروها ثاني زين، ربي يحفظكم والسلام عليكم.